لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الحمد لله الذي جعل لكل أمة مستقرا يذكر اسم الله ولا ما رزقه من بهيمة الأنعام وعلم التوحيد وأمر بالإسلام الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله الذي هدانا إلى دار السلام الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن إقامة مسجد الأحرام وقدروا أنفسهم وأموالهم في سبيل الله وعيادهم الكرام وسلم تسليما كثيرا الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد أما بعد فاعلموا أن يومكم هذا يوم وليد شرع لكم فيه أعمالكم وقد سبقت الخطبة قبل هذا اليوم أشرف على الهدية بالإنكار وصدق الهدية وبين يمينه وسبيله صلى الله عليه وسلم وجوبها وفضائلها ونفر علماء أمته من سنته في كتب الفقه في غير مسائلها الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد فقد قال عليه الصلاة والسلام ما علمت آدم من عمل يوم الله أحب إلى الله من ميراث الدم وإنه ليأتي يوم القيامة بقلوبها وأشعارها وأذلافها وإن الكمال يقع من الله وكان قبل أن يقع من الأرض فتيب بها نفسا الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد قال أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم يا رسول الله ما هذه الأذاعي قال سنة أبيكم إبراهيم عليه السلام قالوا فما لنا فيها يا رسول الله قال بكل شعرة حسنة قالوا فالصوت يا رسول الله قال بكل شعرة حسنة الصوت حسنة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد وقال عليه الصلاة والسلام من قتل ساعة أن يضحي فلم يزكي فلا يقدر صلاته الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد وقال ابن عمر الأذان يوم بعد يوم الأضحى وعن علي مثله وعلى حافظ الفضائل وتعلمون العلماء في المسائل أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله تقواكم كذلك سخرها لكم فاذكروا الله على ما هداكم وبشر المسلمين الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون
على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد بعدد من قال وقال وصل على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى الملائكة المقربين وعلى عباد الله الصالحين قال النبي صلى الله عليه وسلم أرحم أمتي بأمتي أبو بكر وأشدهم في أمر الله يوما وأصدقهم حياء عثمان وأرضاهم علي وفاطمة سيدة نساء أهل الجنة وأمة رسول الله وأسد رسوله رضوان الله تعالى عليهم أجمعين اللهم اغفر للعباس وولده مغفرة الله وتوبات لا تغادر الذنوب الله في أصحابي لا تتخذوهم من بعد مرضى فمن أحبهم فاترك فيه حقه ومن أبغضهم فاترك فيه أبغضهم خير الخلق قلبي ثم الذين يدونهم ثم الذين يدونهم أو كما قال صلى الله عليه وسلم تعالوا عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون